السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. كما تشوفوا معايا اليوم جيت نشارك معكم وصفه اللي الصراحه ما معوضش نشارك معكم بحال هاد الوصفات، ولكن للضروره احكام. صراحه هاد الوصفه صايبتها لوليداتي اللي مرضوا بهاد المنزله ديال هاد البرد، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. كما راكم تتعرفوا الوليدات الصغار راهم تيمرضوا لينا في هذا البرد. تجيهم لاغريب واعره بالسخانه والرعده. واكتشفت هذه الوصفه لحقاش درتها ليهم، هذه تاني مره غادي نعطيها ليهم، وهنا قررت باش نشاركها معكم. وهنا غادي تعم الفائده على الجميع، يعني منها انا غادي نشربها لوليداتي، ومنها الكل شي غيستافد منها ويشربها لوليداتو. نتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو الامهات كاملين، بارطاجيو هذا الفيديو. راه هاد الوصفه تستحق تجربه، وراه صحيه 100% ومفيده للجسم. بالنسبه للوصفه تنحتاجوا ليها الليمون والعسل الحر والكيوي والجنجبيل الخضر. كما قلت لكم هذه هي اساس ديال الوصفه، ومعلقه صغيره ديال الحامض. كل الكاس حتى نديرو فيه معلقه صغيره ديال الحامض. هنا كما قلت لكم الوصفه الاساسيه هي اللي فيها هاد 5 المكونات، وهاد 5 المكونات كما تتعرفوا راهم مفيدين للجسم وعندهم فوائد. وعلى فكرة بالنسبة لليمون تعصروه غير في العصارة، انا عصرته غير في العصارة، والجنجبيل حكيته، وحتى الكيوي حكيته باش تبقى يبقى محافظ على الفوائد ديالو. كما تشوفوا معايا هنا غنقسم ديك الكميه ديال الجنجبيل. هنا راه عطاتني معلقه صغيره لكل كاس، وحتى الكيوي راه هنا عندي واحد جوج ديال الكيويات اللي غير حكيتهم في الحكاكه الرقيقه. كما قلت لكم ما طحنوش باش الفوائد تبقى في المكونات. وهنا غنضيف العسل الحر، كما قلت لكم العسل الحر ديال الليمون ولا اي عسل متوفر عندكم. وبالنسبه للمكون السادس تيبقى اختياري، ولا كان متوفر غادي توضعوه غير الكبار ماشي الصغار. اللي هو كبير في يعني اللي كبير في السن، يعني اللي كبير في العمر ديالو هو اللي ياخذ فيتامين سي. الام ولا الاب اللي جا هاد البرد شويه واعر هنا غادي يدير فيتامين سي الا كانت متوفره. بالنسبه للفيتامين سي راه تتبقى اختياريه. كما قلت لكم انا راه وافقت ليا. بالنسبه اللي خاف تكون عنده شي حساسيه ولا شي حاجه ما يديرهاش، يكفي يستعمل غير هاد الوصفه اللي فيها الليمون كما قلت لكم والجنجبيل والكيوي والعسل الحر. راه وصفه راها يا سلام، راها صحيه وفي نفس الوقت راها حتى تشافي من هاد لاغريب، والشافي هو الله. انا شاركت معكم هاد التجربه. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه، نتمنى تبارطاجيو هاد الفيديو يستافدوا منه الوليدات الصغار اللي مرض وحتى الكبار علاش لا. ونتمنى الشفاء لكاع الوليدات الصغار والكبار والجميع يا ربي، والجميع المسلمين. وتحياتي لكم وشكرا على المتابعة. ولا عجبكم الفيديو سبق ليا وقلت لكم الى عجبكم الفيديو وبان لكم راه يستحق بارطاج ويستحق اللايك ويستحق المشاهدة، ما تبخلوش ليا باللايك
وباشتراك، واللي يلا اللي مازال ما اشترك يشترك مرحبا بيه، واللي مشترك يدير لايك وشي كومونطير. وهنا تنقول لكم بالصحة والراحة، والله يجيب الشفاء للجميع. كما تشوفوا هنا الكيسان ديال وليدات الصغار، والكاس اللي غيستعملوا واحد كبير هو اللي فيه الفيتامين سي. نتمنى كما قلت لكم تبارطاجيو هذا الفيديو البنات باش يستافدوا منه كاع الناس اللي مضروره بهاد لاغريب ولا هاد البرد. والله يجيب الشفاء للجميع، والله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع المسلمين يا ربي، امين.